السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفوا هذا النوع ديال التمارين كيفاش نقدروا نحلوهم. الوغ هنا هذه كتسمى لا سوم. الا ما كنتوش عارفين هذا لو ستيل فهو كيعني لا سوم. هنا كنقولوا كا تيغال ا حتى الكا تيغال ان، وكاين اون اوتر ستيل كيكون داير بحال هكا اولا هذا جايه من ام، يعني لا مولتيبليكاسيون. هنا كنقولوا كتكون فيها الضرب. غنشوفوا من بعد هاد لو سين شنو كيعني. الوغ غالبا هاد لي تيب دي زيكزارسيس كنديروهم بلو ريزونمون بار ريكورونس، وديجا شفنا لو ريزونمون بار ريكورونس وشفنا فيه دي زيكزامبل. الوغ دابا نحاولوا نحلو ليكزامبل. الوغ شنو قلنا لي نونسي؟ قلنا كيلكو سوا ان ابارتيان ان ايطوال، عندنا هاد ليغاليتي خصنا نبينوها. الوغ قلنا هاد لو سين كيعني لا سوم. غناخذوا واحد ليكزامبل، لا سوم ديال ك تيغالا واحد حتى الكا، هذه كتعني من كا تيغالا واحد حتى الكا تيغالا باغ اكزومبل 4 ديال ان. اشنو كتساوي هذه؟ الا بغيت نجي نكتبها عادي كنتساوي اول حاجه كنبداو بالاول اللي هو واحد، يعني كان باردون هنا ما كتكونش ان كتكون كا، هنا كتكون بدلاله كا. الوغ كا كتساوي واحد في الاول، اذا كنكتب واحد. قلنا هذه لا سون دونك كنديرو بلس، كنجيو عاوتاني كنعوضوا شنو تابع واحد. حنا ديما كنخدموا هنا في ان مجموعه الاعداد الحقيقيه الطبيعيه، يعني ما كاين لا فاصله لا والو. واحد شنو تابعو؟ جوج، دونك زائد جوج. كنديروا زائد عاوتاني، كنديروا 3 زائد 4، دونك كنحبسوا هنا، يعني كنمشيو من واحد حتى ل4 وبيناتهم كل تعويض كنديروا هذه اللي هي بلس لا سوم. كاينه كما قلت لكم كاين سين اخر اللي هو هذا، او اللي كاين اللي كيكتبوا بحال هكا كل شنو كيكتب على شكل ام اللي هو جاي من لا مولتيبليكاسيون. الوغ هنا الا كانت عندنا مثلا كا تيغالا واحد حتى الكا تيغالا 4 نيت مثلا ديال كا، شنو كتساوي؟ اولا كنعوضوا واحد، شنو بيناتهم؟ ما غنديروش بلس، غنديرو فوا. داكوغ. كنجيو عاوتاني 2 فوا 3 فوا 4. دونك هادو هما فقط واحد غابيل على هاد لي سين وشنو كيعنيو. وغالبا امتى كنخدموا بهم؟ فاش كيكون عندنا واحد العدد اللي هو كبير بزاف، واحد لاصوم اللي ما يتكتبش ما يقدوش لنا مثلا سطر او جوج سطور، فكنديروا هاد الكتابه هذه اللي هي كتابات بسيطيه. غنجيو هنا باش نبينو اشنو قلنا. غادي نستعملوا لا ريكورونس. كيفاش كيمشي لو ريزونمون دو ريكورونس؟ اول حاجه كنبداو باول عدد في لونسومبل. شنو هو اول عدد في لونسومبل؟ ان ايطوال هو 1 ماشي 0. دونك كنجي كنقول pour n est égal à 1 اشنو عندي؟ لا سوم. الوغ هنا ما كنبقاش ان كتولي 1 من ك تيغال 1 حتى ك تيغال 1، يعني ما مشينا فين، بقى لينا عدد واحد ديال ك. اشنو كيساوي؟ كيساوي باردون ك فوا 2 لا بيسونس ك موان 1. الوغ غنعوضوا حيت عندنا غير عدد واحد، ما عندناش جوج الاعداد، دونك كتولي عندنا واحد فوا جوج على بيسونس واحد ناقص واحد. شنو هي واحد ناقص واحد؟ هي صفر، واي عدد على بيسونس صفر كيساوي واحد. دونك واحد فوا واحد هي واحد. غنمشيو نشوفو الطرف الثاني. عندي واحد زائد جوج على بيسونس واحد عامل واحد ناقص واحد. واحد ناقص واحد هي صفر، دونك عدد مضروب في صفر، جوج في صفر هي صفر، كتبقى ليا واحد دونك كتساوي واحد. اذا هاد الجوج كي دايرين متساويين. دونك سي فري بور سي جوست ولا سي فري بور n égal à 1. Alors supposons que la sigma de k est égal à 1, k est égal à n, k fois 2 à la puissance k moins 1 est égal à 1 plus 2 à la puissance n عامل n moins 1. alors لحد الساعه شنو كيولي عندنا؟ هذا حتى هو كيولي عندنا بحال المعطيات ديال التمرين، يعني هاد الريزولطا هادي نقدروا نخدموا بها من بعد فين غنبغيو نمونطريو. الوغ شنو غنخصنا نمونطريو؟ اون مونطر كو la sigma de k est égal à 1 jusqu'à k est égal à n plus 1 ديال k fois 2 à la puissance k moins 1
égal à 1 plus 2 à la puissance n plus 1 عامل n plus 1 moins 1. شنو هي n plus 1 moins 1 هي n. دونك هادشي fois n. سي بون. دونك دابا خصنا نبينو هاد الكتابه هادي واش صحيحه ولا لا. الوغ غادي نجيو غنقولو شنو نبدا من هنا ونخرج في هادي. الوغ عندي هنايا لا سيغما ديال k تيغال 1 ديال k حتى ل k تيغال n بلس 1 ديال اش ديال k فوا 2 لا بيسونس k موان 1 اشنو كتساوي. الوغ هنا انا غادي نحبس في n. انا نعطيكم مثال. عندي لا سوم من k تيغال 1 حتى ل k تيغال 3 ديال n. هذاك ليكزامبل قبيله شنو كتساوي هذه؟ كتساوي ليا 1 زائد 2 زائد 3. داكوغ ديما كنسحب. الوغ ك هنايا اشنو غادي ندير؟ نقدر هذه نفككها نردها على شكل لا سيغما ديال ك تيغال 1 حتى ل ك تيغال 2 ديال ك بلس 3. واش هادشي يمكن ولا لا؟ غادي نجيو شنو كتساوي هذه؟ كتساوي 1 زائد 2 واش كنديرو زائد 3. دونك نفس الريزولطا. يعني نقدروا نحبسوا في واحد البلاصه ونكملوا الجهه الاخرى. دونك داكشي اللي غادي ندير هنايا غنحبس حتى ل n وغادي نزيد ديك n بلس 1 بوحدها. غنكملوا باش تبان لكم ليدي. دونك غتساوي لا سوم دو k تيغال 1 ديال k حتى ل n ديال k فوا 2 على بيسونس k موان 1 بلس غنعوض ديال n بلس 1. الوغ غادي شناهي؟ غتولي ليا n بلس 1 عامل لجوج فوا n بلس 1 موان 1. دونك كتكون جوج على بيسونس n. سي بون. الوغ هادي شناهي؟ كنت ديجا سوبوزيت كو هادي كتساوي هادي، يعني نقدر نخدم بهادي ماشي مشكل. راه قلت لكم كيولي بحال المعطيات ديال التمرين. الوغ هنا هادي غادي نعوضها. تقدروا تقولوا اون سي كو اولا ديال السوبوزيسيون اون ا كو هادي كتساوي. دونك غنقدروا نستعملوها عفوا. الوغ غتولي عندي 1 بلس 2 على بيسونس n عامل n موان 1 زائد n بلس 1 عامل 2 على بيسونس n. الوغ هنا n بلس 1 موان 1 هي 2 على بيسونس n. نقدر نعمل بهادي شنو غتساوي لي 1 زائد 2 على بيسونس n عامل n موان 1 plus n plus 1. alors plus 1 moins 1 غتمشي وهنا غتولي 2n. donc 1 plus 2 à la puissance n fois 2n. donc واحد شنو هي 2 في 2 أس n؟ هي 2 أس n plus 1. راجعوا الدروس ديال القوى. زائد 2 à la puissance n plus 1 fois n. وهي هذه لو ريزولطا اللي كنت باغي نقلب عليها هي هذه. دونك صافي كتجيو هنا كتقولوا d'après le principe de récurrence le résultat اللي بغينا هي هذه. دوزو ليكزامبل الثاني. الوغ عندنا لا سوم ديال p تيغال 1 حتى ل p تيغال n ديال 1 sur 4 p au carré moins 1 تيغال n على 2n plus 1. الوغ هنا قلنا غنمشيو ثاني بالريكورونس. غنديرو pour n est égal à 1 حيت n étoile pour n est égal à 1 اشنو عندنا؟ الوغ عندنا 1 sur pardon la somme من p تيغال 1 حتى ل p تيغال 1 نيت ديال 1 على 4 p au carré moins 1 تيغال شنو؟ الوغ هنا عندي غنعوض. دونك عندي غير حد واحد اللي هو فاش كتكون بي كتساوي 1. دونك كتساوي 1 على 4 في 1 أس 2 اللي هي 1 ناقص 1. دونك 4 ناقص 1 هي 3. دونك هادشي كيساوي 1 على 3. شوفوا الثانيه. الو عندي n على 2n بلس 1 pour n تيغال 1 هي 1 على 2 فوا 1 زائد 1 كتساوي 1 على 3. الوغ هادو متساويين. دونك عاوتاني ميم شوز pour n est égal à 1 c'est vrai. donc on suppose que هذه صحيحة et on va montrer que
لا سوم من بي تيغال 1 حتى ل بي تيغال 1 بلس 1 ديال 1 سور 4 بي او كاري موان 1 تيغال 1 بلس 1 على 2 à la puissance 1 plus 1 plus 1. alors هذه تقدروا تردوها هي alors 2n plus 2 plus 1 اللي هي 2n plus 3. 2n plus 3. alors دابا غادي نحاولوا نبينو من هنا ونحاول نوصل لهذه كيف ما درنا قبيله. دونك لا سوم من p تيغال 1 حتى ل p تيغال 1 plus 1 ديال 1 sur 4 p au carré moins 1 شنو كتساوي؟ عاوتاني بحال قبيله غادي ندير من 1 حتى ل n باش نلقى هذه ونعوضها ونكمل n plus 1 بوحده. لا سوم من p تيغال 1 حتى ل p تيغال n ديال 1 على 4 p au carré moins 1 plus 1 sur 4 1 plus 1 au carré moins 1. دونك هنا كنجيو كنعوضو n plus 1 سي بون. الوغ هادي قلنا هي هادي غنعوضها هي n عامل لي 2n plus 1 plus 1 sur 4 n plus 1 au carré moins 1. الوغ غادي نوحد المقام تعطيني 2n plus 1 عامل الوغ هادي متطابقه هما ايدونتيتي ريماركابل غادي 4n عامل n plus 1 au carré moins n plus 2n plus 1. هاد n كنضربها في كلشي عندها كنت نساو هادي plus 1 لتحت غتولي عندي 2n plus 1 عامل 4n plus 1 au carré moins 1. الوغ شنو هادي هادي هنا عندي متطابقه هامه ديال ا او كاري موان بي او كاري راه 4 هي 2 او كاري. دونك شنو غتولي عندي هنايا في الباص في المقام عفوا شنو غتولي عندي 2n plus 1 عامل 2 عامل n plus 1 moins 1 يعني هادي a ناقص b غتولي a زائد b 2 عامل n plus 1 زائد 1 مزيان. وهنا الفوق غتولي عندي 4n الوغ هنا اوكي نعاود نمشي بشويه n plus 1 au carré moins غتولي عندي plus n plus 1 فوق غنعمل ب n plus 1 تولي عامل 4n عامل n plus 1 زائد 1 ولتحت شنو غتولي عندي 2n plus 1 عامل هنا 2n plus 2 moins 1 هي plus 1 دونك كتولي عندي 2n plus 1 وهنا تولي عندي 2n plus 3. المهم بدات كتبان لكم شويه هذه هي كاينه 2n plus 3 هي كاينه ولكن هذا الشيء واش هذه كتساوي هذه. اوكي غادي نمشي تتبان ليا n plus 1 عامل هذه 4n أس 2 4n أس 2 زائد 4n 4n أس 2 زائد 4n زائد 1. الوغ هذه متطابقه هامه الا بانت لكم سينو ما بانش لكم غادي ندير هذه حتى هي هذه بعدا متطابقه هامه تولي هي 2n plus 1 au carré. دونك شنو غتولي عندي هنايا تولي عندي 4n au carré plus 4n plus 1 عامل 2n plus 3. الوغ دابا بانت ليا بلي متساويين دابا صافي كنختزل هذه بهذه. الوغ اون فان كونط كتولي عندي الريزولطا اللي انا كنت كنقلب عليها.